السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده فيديو بصراحة جامد جدا وتغيير وحلو جدا. اتمنى ان انتوا تشوفوه ويعجبكم وتجربوه. هنسمي بالله كده ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. وهنبدأ بقى يا جماعة نشوف هنعمل معانا ايه. معانا كده صدر فرخة اهو بالشكل ده كده، اهو بالشكل ده كده. هنقطعه بقى، ومعانا طبعا زي ما انتوا شايفين كده معانا فلفل الوان، ومعانا فلفل حامي زي ده كده، ومعانا بصل، ومعانا فلفل. فيديو النهارده عباره عن ايه بقى؟ ومعانا مكرونه اقلام بالشكل ده كده اهو، اهي دي المكرونه. فيديو النهارده بقى بيتكلم عن ايه يا حبايب قلبي؟ كده هنبدا نجهز مع بعض. هنقطع الفراخ كده قطع صغيره اهي، بسم الله الرحمن الرحيم كده اهو. هنبدا نسمي كده ونبدا نقطع الفراخ كده مكعبات بالطريقه دي كده بالشكل ده كده اهو. يلا لو وصلتوا لغايه كده ما تنسوش الكومنت الجميل كده واللايك الحلو يا حبايب قلبي كده عشان تشجعوني. وانا بشكر اي حد بيكتب لي كومنت حلو كده، واي حد بيتابعني، واي حد بيشجعني، عشان انا بشجع بيكم والله. وبشكر اي حد دخل اتفرج عليا كده ودعمني، بقول له ربنا يا رب يصلح حالك ويجعله في ميزان حسناتك. يلا هنقطع بقى كده. يلا يا حبايبي قوموا كده تشجعوا. اكله بصوا اقتصاديه كده وجميله وجديده، بدل كل يوم مثلا ما نعمل فراخ بشوربه او كده اهو. دي مكعبات الفراخ بتاعتنا اهي، وتغيير طبعا لاولادكم بقى اللي ما بيحبش بقى الفراخ بشوربه هيحبها بقى كده. طبعا النهارده عشان الواحد بيروح يشتري الطاجن ده بقى النهارده عامل من 25 ل30 ل40. احنا بقى هنعمله بقى بكل سهولة في البيت، ومش هياخد مننا اي حاجة. كل اللي هنعمله هنجيب صدر فرخة، وهنعمل الطواجن اللي احنا بنشتريها. انا بنت امبارح كانت عاوزة تروح تشتري طاجن من ده ونامت معيطة بسبب اللي هي كانت عايزة تنزل تروح تشتري، وانا ما كنتش قادرة صراحة انزل معاها. فالنهارده لما قدرت بقى قلت ان انا هشتري المكونات وهنعمل بقى مع بعض يا حبايب قلبي كده بالشكل ده كده اهو. هنقطع بقى الفراخ بالمكعبات بكل سهولة في البيت، هنعمل كل اللي احنا عايزينه. يلا يا حبايب قلبي قوموا بقى كده تشجعوا واعملوا معايا الطاجن القمر ده. يلا بقى ما تنسوش اللايك والاشتراك وتسموا بالله كده اهو. قربنا نخلص اهو. كده معانا قطع الفراخ بتاعتنا اهو. خلصنا بقى قطع الفراخ بالشكل ده كده. هنجيب البصلة بتاعتنا كده، هنجيب البصلة بتاعتنا كده يا حبايب قلبي اهو بالشكل ده كده، وهنقطعها اهو. هنقطع البصلة بتاعتنا كده اهو. هنقطع البصلة بتاعتنا كده طرنشات كده، ودي التانية بالشكل ده كده اهو. قطعنا كده البصل، بس تبقى المكعبات بتاعتها يعني ايه رفيعة مش تخينة قوي كده. وطبعا يا حبايب قلبي البصل معلش البصل حامي، والفلفل الشطة بتاعتنا اهي نقطعها برضو كده
ومعانا برضو فلفل اخضر اهو، معانا فلفل اخضر بالشكل ده كده اهو، ده الفلفل الاخضر بتاعنا. هنقطعه برضو طرنشات اهو. حسب بقى ما انتوا عايزين تحطوا المتوفر عندكم بقى حطوه اهو. والفلفل الاحمر برضه اهو. انا طبعا حطيت نص القرن الفلفل ده في الطماطم، والنص التاني هخرطه كده اهو. وهقطع كمان الفلفل الرومي ده كده برضو بالشكل ده كده. بس هنقطعهم بقى يا جماعه، ما هوش يعني ايه، ما هوش تخين رفيع اهو. كل حاجه معاكم في الفيديو متفسره معاكم خالص، واللي مش عارف اي حاجه يبعت لي في التعليقات وانا هرد على كل تعليقاتكم اهو. كده قطعنا كميه بقى يا حبايب قلب الخضار زي ما انتم شايفين كده. هنشيل كميه الخضار بقى بتاعتنا كده اهو. كل الخضار معانا اهو. اهي كل كميه الخضار بتاعتنا اهي. وهنجيب بقى التوابل بتاعتنا، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. عباره عن معلقه ملح كبيره، ومعلقه توم باودر، ومعلقه بصل باودر، ومعلقه بابريكا، وتوابل فراخ، ومعلقه كمون، ومعلقه كزبره، ومعلقه فلفل اسمر اهو بالشكل ده زي ما انتم شايفين. وهننزل بقى هنبهر الفراخ بتاعتنا كده اهو اهو. هننزل بقى بالتتبيله اهي على الفراخ كده، وهنقوم نازلين بقى يا حبايب قلبي كده على الايه اهو. هنقلب بقى بالشكل ده كده، هنقلب بقى الفراخ كده. انا هبتدي اهو. وبعد ما قلبناه كده بالشكل ده كده اهو، كده الفراخ بتاعتنا جاهزه. هنجيب بقى الطواجن القمر دي، شفتوا الطواجن القمر دي اهي، دي فخار بتشترى بقى من عند بتوع الفخار اللي هم بيبيعوا الفخار والحاجات دي اهي. ومعانا برضو الصغيرين الحجم ده برضو كده، يعني معانا الكبيره دي ومعانا الصغيرين الحجم الصغير دول. هنبدأ نسمي بالله بقى كده ونشتغل. معانا بقى رشة زيت، ومعانا الاول شفشق الخلاط ده، شفشق الطماطم ده اهو. ده عصير طماطم اهو بالشكل ده كده. طماطم نضفناها وقطعناها. هنبدأ بقى ندهن دهنة زيت كده بالفرشة كده بقى، وهندهنه اهو. هندهنه زيت بقى بالشكل ده كده اهو. هندهن الطاجن بتاعنا زي ما انتوا شايفين كده. وهنبدأ بقى يا حبايب قلبي ننزل كده الفراخ بتاعتنا كده اهو. هنرصها كده، هنرصها في الطاجن كده بالشكل ده كده اهو اهو. وتركايه بقى يا حبايب قلبي هوريها لكم برضو اهو. نزلنا بالشكل ده كده. معانا بقى كده جبنه موتزاريلا بالشكل ده كده اهي اهي. جبنه موتزاريلا. هنجيب بقى شويه جبنه. هنظبط طبعا الطواجن، وهنحط تريكات بقى من عندنا كده مش زي بتاعه المطاعم كمان اهو.
وطبعا ستات البيوت بيبقوا شاطرين كده في التركات والحاجات دي اهو بالشكل ده كده. ومعانا بقى كيس مكرونه اهو، معانا مكرونه اقلام بالشكل ده كده اهو. هنبدا ننزل برضو المكرونه اهي، ومش هننزل من المكرونه اهو بالشكل ده كده اهو. وهننزل بقى عليا يا حبايب قلبي بالطماطم بالشكل ده كده اهو. وكده الطاجن بتاعنا بقى جاهز. هنعمل مع بعض كمان واحد. هنجيب بقى كده رشة زيت اهو بالشكل ده كده اهو، وهنقوم منزلين الفراخ بتاعتنا برضو اللي احنا عملناها بالشكل ده كده برضو يا حبايب قلبي اهو. وهننزل برضو بالمكرونة لو المكرونة كتير هنشيل طبعا ايه المكرونة اهو. وهنحط بقى الطماطم برضو بالشكل ده كده اهو. وهننزل بقى بالطماطم وهخلصهم بقى كلهم يا حبايب قلبي، وهوريه لكم بعد ما اتطبخ، وهوريه لكم بقى قبل ما نحطهم في الفرن. وادي يا حبايب قلبي شكل الطواجن بتاعتنا بالشكل الحلو ده. شفتم اهي، شوفهم اهي اهي. ومعانا الصغيرين برضو بالشكل ده كده. هنجيب بقى ورق الفويل بالشكل ده كده وهنلف كده اهو. وهندخله بقى الفرن اهو اهو. هنعمله بقى بالشكل ده كده، وهنكون مسخنين الفرن بتاعنا اهو. هنعمل بقى كمية الطواجن كلها زي ما انتوا شايفين بورق الفويل كده. عامل معاكم كمان واحد اهو بورق الفويل كده، هنلفهم بورق الفويل كده وهندخلهم الفرن ونشوفهم بقى يا حبايب قلبي بعد ما يكونوا طلعوا من الفرن. ما تنسوش تعملوا لي لايكات كتير كتير قوي كده كده وتشجعوني. يلا يا حبايبي. وادي يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين كده الطواجن القمر بتاعتنا كده في الفرن. ده شكلها كده في الفرن اهي بالشكل ده كده اهي. وادي يا حبايب قلبي الطاجن بتاعنا القمر ده بعد ما استوي. شوفوا مستوي حلو ازاي. وهنقلبه كده مع بعض اهو. معانا الصينيه دي كده وهنبدا بقى نسمي بالله كده اهو. بسم الله. يا ترى بقى الطاجن بتاعنا هيبقى عامل ايه؟ شفتوا القمر؟ بسم الله ما شاء الله الله اكبر بالشكل ده كده اهو اهو. حاجه كده عظمه. بصوا اهو بالشكل ده كده ازاي اهو اهو مع الجبنه الموتزاريلا. شوفوا حاجه بصوا وهم. وشوفوا السوا بتاعه اهو جميل ازاي. اتمنى ان انتوا تجربوه ويعجبكم بجد والله العظيم تحفه وجميل جدا وهيعجبكم. ما تنسوش بقى يا حبايب قلبي الاشتراك في القناه، وما تنسوش تعملوا لي كومنت جميل زيكم كده وتدعوا لي دعوه حلوه ويا رب. يعني اللي هيدعي لي دعوه حلوه هتكون في ميزان حسناته ان شاء الله. واشوفكم على خير. مع السلامه.